البنات دابا كنا موجدين البغرير. البنات بالنسبة اليوم جاي خويا من كوديفوار ومجموعين في الدار انا وخواتاتي، وقررنا باش غادي نديرو كل واحد شنو غادي يصايب. انا غنصايب كيكة، درت شوية البغرير. هاد البغرير راه بالدقيق ديال الدار البنات، فيه 4 الكيسان ديال الماء وزلافه ديال القمح فينو، القمح ديال الدار و4 الكيسان ديال الماء. ما ديوش عليا البنات، 4 الكيسان ديال الماء وزلافه ديال الدقيق، القمح ديال الدار، الدقيق كامل فيه زلافه. هاد الزلافه ديال اللي عبرت بها انا رجعتها لبلاصتها، وقلت علاش ما نشاركش مع البنات الكيكه حتى هي اللي غادي ندير. ونطلعوا اليوم للدار مقصرين مع خويا وكاين خواتاتي كاملين. عندنا عاشق ديال السنيده، غندير 5 د العواشق. هاد الكاس كيهز ليا 5 د العواشق ديال السنيده، وعندي 4 ديال البيضات. بسم الله على بركة الله. 4 ديال البيضات، غندير كلشي في دقه واحدة وغادي نخلط بالخلاط. عندي واحد ياغورت، بسم الله على بركة الله، واحد الحك ديال دانون ديال البنان، وهذا الحك ديال دانون هو باش غنعبر الزيت. غادي نطرب هذا الشيء كامل في دقه واحدة. بسم الله. كاس ديال الزيت، نسرين نقصوا شوية من التلفازه. هانتوما البنات انا غنخوي دابا الطحين وغنخوي خمارات. عندي 3 الخمارات غنديرهم. ندير واحد شوية ديال الملحة باش تقاد لينا الذوق. يلا نبداو على بركة الله. طاقة خفيفة ياك البنات، كتكتب الشمالية. نزيد واحد شوية ديال الفورص، البنات انا راني دهنته، ما بغيتش نغامر حيتاش اول مرة غنطيب فيه وما عرفتش واش كيدهنوهم ولا لا، حيتاش هاد المولات الكحلين اغلبية ما كيدهنوش. المهم انا راني دهنته اول مرة. غادي اللي عندها بحال هاد المولات وما كدهنهمش تقولها ليا واش كيتدهن ولا لا. بسم الله. بسم الله، نبداو على بركة الله يا رب. بسم الله. هو الخليط. غنفرش ديك الفوطه لتحت، نخبط ال moule مزيان. شنو هي الفوطه البنات؟ هي دابا غندخلوها للفران. هنا غادي نديرو المقله ديال البغرير. عندنا البغرير نشوفوه. تبارك الله خلاف. البنات هانتوما بديت كنطيب في البغرير سطار. البنات انا بديت كنطيب دابا في البغرير، هانتوما نزيد الكاميرا شوية. البنات تبارك الله الكيكه كيفاش جات. دابا انا غادي نزوقها بالشوكولا. نزوقها بالشوكولاط كحل، بالشوكولاط بيض. الصراحة هاد المول زوين. شو تبارك الله كيفاش جات البنات، جات فنه. زوقتها بالشوكولاط بيض، الشوكولاط كحل، بغريره. شو تبارك الله بغرير ديال الدار، شي جات تبارك الله مخرج كيجي طيب. هانتوما.